بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أحمده وأشكره وبه أستعين، وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اجتمع وإياكم أيتها الأخوات المباركات في هذا اللقاء الذي أسأل الله أن ينفع به، وأن يجعله مباركا، وأن يجعله خالصا لوجهه الكريم، حتى نتحدث عن قدوته صلى الله عليه وسلم ومحبته، وكيف يكون أحب إلينا من أنفسنا. وفي الحقيقة هذا لقاء أول مرة في حياتي أجد نفسي أستن بسنة النبي صلى الله عليه وسلم في مخاطبة النساء. فقد تتلمذنا في المدارس والمعاهد والكليات على الهدي الغربي الذي يخالف ديننا ومنهج نبينا صلى الله عليه وسلم. وحسبكم من الشرف ومن الفضل في هذا المكان الطاهر المبارك أن كنا تجتمعنا على هدي النبي صلى الله عليه وسلم. واختارت الأخوات أن يكون عنوان هذا اللقاء أحب إلينا من أنفسنا، فغيرت بعد إذنكم وجعلت عنوان اللقاء القائد الأعلى. لماذا اختيار هذا العنوان؟ لأن الأمة اليوم تحتاج إلى قادة، ولا يصنع القادة إلا النساء الطاهرات الفاضلات، أتباع وحفيدات خديجة وعائشة. اخترت لكم هذا العنوان ليوافق همتكم، لأن مركز الطالبات سمعنا عنه الكثير، وهو بفضل الله تعالى نراه صرحا سيبني مجد هذا البلد بإذن الله تعالى. قلت هذا العنوان ليوافق همتكم ويناسب قدركم ويحيي جهادكم ويهدف بسجاياكم، ولأن كنا بإذن الله تعالى من أهل القيادة والريادة، فأحببت أن أحدو لكم حداء أمهاتي وأخواتي ونساء الأبطال، وأن نتحفكم يا صفوة النساء لتسافر الآمال إلى آفاق ذي الجلال. ولماذا الحديث عن قائد الأعلى؟ لأن كنا والله بنات الفاتحين، ولأن كنا حفيدات المجددين، ولأن كنا سلالة القادة، ولأن كنا أتباع الأبرار، وأنتن بقية الأخيار. القائد الأعلى والإمام الأوفى هو قائد للقوات الإسلامية الذي تعبد في غار حراء وجاء بالشريعة الغراء والملة السمحاء والحنيفية البيضاء. هو صاحب الشفاعة والإسراء، له المقام المحمود واللواء المعقود، وله الحوض المورود، وهو المذكور في التوراة والإنجيل، وصاحب الغرة والتحجيل. هو المؤيد بجبريل خاتم الأنبياء، وصاحب صفوة الأولياء، إمام الصالحين وقدوة المفلحين. هو محمد صلى الله عليه وسلم. ما أحسن الاسم وما أجمل المسمى. هو النبي صلى الله عليه وسلم، محمد العظيم في سورة عما. ماذا نقول؟ أسألكن بالله، ماذا نقول في النبي الرسول؟ هل نقول للبدر حييت يا قمر السماء، أم نقول للشمس أهلا يا كاشف الظلماء، أم نقول للسماء سلمت يا حامل الماء؟ قائدنا
حبيبنا إمامنا قدوتنا هو محمد صلى الله عليه وسلم. إذا ذكرناه هلت الدموع السواكن، وإذا تذكرناه أقبلت الذكريات من كل جانب. يا ويل من مدح أولئك الفسقة، يا ويل من لمع أولئك الأخساس يمدحونهم وتركوا محمد صلى الله عليه وسلم، تركوا ذلك القدوة ما أحلاه، وسلم الله على ذاك الوجه ما أبهاه، وبارك الله على ذلك القدوة ما أكمله وما أعلاه. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. بأبي وأمي أنت يا خير الورى، وصلاة ربي والسلام معطرة، يا خاتم الرسل الكرام محمد، بالوحي والقرآن كنت مطهرا. لك يا رسول الله، لك يا رسول الله صدق محبة، وبفيضها شهد اللسان وعبر. لك يا رسول الله صدق محبة فاقت محبة من على وجه الثرى. إن محبة محمد صلى الله عليه وسلم فرض لازم على كل مسلم حبا صادقا مخلصا فيه، لأن الله قال: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. جاء من حديث أنس رضي الله عنه كما في الصحيحين أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. هذا الحديث في الحقيقة مكثت فيه سنوات طوال وأنا أبحث كيف يتحول حب رسول الله صلى الله عليه وسلم عند الواحد منا حتى يكون أحب إليه من ولده ومن والده ومن الناس أجمعين، مع أنه لم يراه ولم يجلس إليه ولم يتحدث إليه. ومعلوم أن الواحد فينا لا يحب محبوبه إلا مع ترداد الرؤيا وكثرة الجلوس إليه والحديث إليه. فكيف يتحول حب هذا الرسول صلى الله عليه وسلم الذي لم تقر أعيننا برؤيته إلى حب يفوق حب الولد الذي هو مهجة الفؤاد والكبد، ويفوق حب الوالد. فقلت: لا يكون هذا إلا إذا كان ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يفارقك في لحظة من لحظاتك ولا ساعة من ساعاتك، تتحول كل الحياة وكأنك مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. وليتبين هذا المعنى لا تستطيع أن تعرف ذلك إلا إذا عدت إلى سيرة الصحابيات الجليلات. واسمحوني أخواتي لأني ما تعودت أن أخاطب النساء إلا قليلا، فيسبق علي في الحديث دائما لفظ المذكر، وهذا خطأ أسأل الله أن يعينني عليه. هذا من تقصيرنا نحن الدعاة والمشايخ أننا لا نركز حديثنا كثيرا بحكم أننا نجلس في المحاضرات إلى الرجال فنرى الرجال أمامنا فيتحول كل الحديث هكذا دون أن نفكر في الأمر إلى الرجال، وهو الذي دفعني والله لأن أخطو هذه الخطوات. وجئت من بيتي والله لهم واحد، أعرف أن الخطب كثيرة والمحاضرات حافلة بها الانترنت والشاشات، وفي كل مكان تستطيع الأخت أن تجد المحاضرة.
لكن الأخت تحتاج اليوم أن تسمع مباشرة كما سمعت الصحابيات من رسول الله صلى الله عليه وسلم. وجئت بهم، وهو الدعوة إلى الله عز وجل، كيف تتحرك الدعوة بين الرجال والنساء، كيف استطاع النبي صلى الله عليه وسلم أن يحول الصحابيات الجليلات الطاهرات إلى داعيات. وأنا والله أعلم أن أعظم أثر للدعوة يكون للمرأة المسلمة، أعظم أثر يكون للمرأة المسلمة، لأنهم يقولون المرأة نصف المجتمع، لكننا نقول، وهذه العبارة شهيرة، أن المرأة هي المجتمع كله. ووالله هذه ليست مجاملة وإنما حقيقة. أنا عن نفسي في تربية أبنائي لا أجلس مع أولادي في اليوم ربما على أقصى تقدير ساعة في اليوم، أقصى تقدير. أدخل من البيت منهك من العمل، من الدعوة، أفتح بعض الكتيبات، بعض المراجع، أبحث في بعض المسائل العلمية، أجلس كما يجلس الناس إلى الشاشات وتابع أخبار المسلمين. الوقت الذي أقضيه مع أبنائي لا يتجاوز على أقصى تقدير ساعة. لكن الأم هي التي تعلم، وهي التي تربي، وهي التي ستخرج الأبطال وستصنع الرجال.